عندما أتقن فنكم السخيف سأعيش معكم في هذا العالم المقرف. عندما أقنع نفسي بستر قلوبكم ونظافة عقولكم، أنا ذا يمكنني المواصلة الطريق معكم والسير نحوها. قد أكون وحيدا بائسا غير مهتما بهذه الحياة بقذارتها. قد أكون مجنونا تافها ساعيا لتحطيم الآمال، غير أنني أسعى لتحقيق أهدافي مصالحي، وأطمح لفساد خلوتي وتحطيم أعدائي، وأفضل أن أعيش تائها مع نفسي، فوحدتي لا تؤلمني، لا تحرمني، لا تجعلني غامسا في بركان حزن، وأنها لا تشكل لي عائقا من التحدث مع مرآتي مع عقلي، مما جعلتني أثق بنفسي وأجعلها هي سوادي. علاش هكا؟ علاش وليت هكا؟ وليت نخزن في الأحزان ونقعد ونتكا، وليت نحس الناس الكل كل بصقة في اللفان ونمحيهم كل وسخة فك الحكة، وليت نجرح من غير ما نخمم ونخرج الكلمة من غير ما نوزن، وليت بكلام الزايد نتحمم والشر متاعي الكل خبيت، وليت نحكي مع شيطاني النهار استدعاني وريته، وقتها جا ضمير متاعنا وقالنا عميتو، زاد بيكم الشي ومخاخكم هربت بيكم. علاش وليت ظلام نحب وعايش فيه، نبدا نخطط شنيا باش نعمل وشكون نضر، قلباني وش باش نحطم وعلى دم نمر، قلقت تفديت وروحي طلعت فيا احاسيس خايبه يمشوا ويكبروا معايا. علاش وليت نحزن في الاوقات الكل، وعلاش وليت ما نصدق حد كان روحي، الدنيا الكل ما والدنيا هذه الكل ما تعدني حتى شي. تعرفوش علاش؟ هاني باش نحكي لكم هم تخدرت من اعز اصحابي حسبهم اخواتي، ونعطيهم عينيا في وقت الغسرة واقف معاهم مش مزية على خاطر العشرة، وانا اللي نراها بيها كنت مستعد نضحي بروحي على خاطرهم، اما مش مشكل يصير على الرجال. بعد العثرة هذه شنيا صار؟ وقتها روحت للدار شديت بيتي، وقتها في قلبي برشا جروح برشا كلام ما لقيت لشكون باش نبوح، جبت ورقة وبديت نخنتب نرسم نقطع نكتب نتمتع، بشوية بشوية جرح الكل من داخل بدا يخرج، في كلام على أوراق في حروف وأسطر في كلمتي بدموعي، أما في الواقع نكتب في سيناريو قساوات حياتي في عيشتي الكل، ما حليت عيني اللي حرقت قلبي. وريت من وقتها وليت نحس مهما تكون قيمتك في الدنيا هذه عندي ما تسويش، وليت ما نفرقش بين الكذب والصدق، بين المحبة والكره، وليت ما نفهمش بين الخبث والنفاق، وليت نخزر الناس الكل كيف كيف، لدرجة ضريت من الحب وما عادش نحبتي حتى روحي ما نحبهاش، وليت أناني وكرهت الدنيا عاد، وليت نحب نبارتاجي برشا شر للناس مهما يكون نوع الشر، وليت نخلبس في كلامي وما نوزنوش وما تهمنيش مشاعر الناس، وليت ساقط وتعجبني هالكلمة ويا ليتها تولي كنايتي، وليت نحب الشر ونكره الخير، وليت نعمل في الحرام وطيشت الحلال، ما عادش نلوم روحي على غلاطي، زعما علاش؟ انا اللي مشيت معاهم على نيتي ومخي ما خدمتوش، خدمت معاهم قلبي ما هما ما نفعوش، ما حبوش ولقوا فيا ضربه ضربوني ما رافوش، ما حسوش والشر متاعهم خرجوه وما حشموش. علاش انا تحبني نحشم؟ ليه مشني حاشم؟ باش نعيش هكا ونبقى هكا، باش نموت هكا. سئمت المماطلة وانا في قمة حزني، وسئمت نفسي وانا في منتصف الطريق، نظرت إلى مرآتي لأعاتب نفسي، أنتقم من جسدي وأحرقه، فكيف ذلك أعيش؟ فكيف سأقوم بذلك؟ ليتني يعود بي الزمان والمكان. لماذا؟ لقيامي بهداية نفسي، للتحدث مع من في داخلي، لقراءة أفكاري وذكر روايتي. نحب نحاسب روحي، نلقى حل باش نصفي قلبي ونعاود نحيه من جديد، وقتها نولي عبد جديد وبروح جديدة، تو يجي الوقت هذاك ونحسبو ذاك العيد. نحب نعبر على روحي ما لقيتش كيفاش، نحب نحاسب نفسي على أفعال ما ننساهاش، نحب ننتقم من ذاتي زعما علاش نعيش في نفس الحكاية مع روحي، علاش ما توفاش؟